أهلا وسهلا بكل متابعيني، نورتوا القناة وإن شاء الله دايما بتكونوا بخير وبأحسن حال. وصفتي لليوم وصفة سهلة وسريعة كتير، مناسبة لما يجونا ضيوف فجأة أو لما بدنا نعمل حلو طيب من غير تعب، لأنه بتتحضر بدقايق. وصفتي هي حلا البسكويت بالشوكولا بدون بيض وبدون فرن. وصفة اقتصادية بطعم لذيذ وشكل بجنن، ومكوناتها متوفرة بكل بيت. بس بالبداية إذا أول مرة عم تشوفوني أنا اسمي نور، لا تنسوا تشتركوا بقناتي ولايك وشير إذا عجبكم الفيديو. بحتاج ل350 جرام من بسكويت الشاي السادة، كاسة حليب، ربع كاسة سكر، ربع كاسة ورش جوز الهند، 3 معالق كبيرة كاكاو مر، 150 جرام شوكولا، معلقتين كبار زبدة. بكسرولة بضيف الحليب وبضيف فوقه السكر وبضيف الكاكاو، طبعا الكاكاو مر غير محلى، وبحرك كل هالمكونات مع بعض على البارد. وبعدها باخد الخليط وبحطه على النار، بحرك الخليط على نار متوسطة وبستمر بالتحريك لحتى يسخن ويغلي معي. بضيف الزبدة وبحرك شوي لحتى تذوب الزبدة، وهيك صار عنا الخليط جاهز. بطفي النار وبتركه على طرف لحتى يبرد شوي، وبهالأثناء بحضر البسكويت. بطحن البسكويت بمحضرة الطعام وبطحنه ليصير ناعم، وإذا مو متوفرة محضرة الطعام تقدروا تحطوا البسكويت بالكيس وتمرروا عليه الشوبك لحتى ينعم معكن. وهيك لازم تكون نعومة البسكويت. بفضيه بصحن وبكمل طحن باقي كمية البسكويت. أنا استعملت بسكويت الشاي السادة، انتو فيكن أي نوع متوفر عندكن تستعملوه، ممكن بسكويت الدايجستيف أو أي نوع تاني انتو بتفضلوه. بضيف فوق البسكويت برش جوز الهند الناعم وبعملن تقليبة مع بعض. بعمل حفرة بالوسط وبضيف خليط الحليب والكاكاو اللي عملته مسبقا بعد ما برد شوي. وبقلب هالمكونات بالبداية بالمعلقة، وبعدها بعجن بإيدي لحتى أحصل على عجينة لينة. وهيك صارت العجينة لينة ومتماسكة. بجيب ورق الزبدة بحط العجينة فوقها وبمدها بشكل اسطواني، بضغط عليها وبشكلها بهالطريقة. وبعدها بلفها بورقة الزبدة، وأنا عم لفها بحاول أمسدها لحتى تطلع بنفس العرض ويطلع شكلها مرتب مثل ما لكم شايفين. وبسكرها من الأطراف وبحطها بالفريزر لحتى تتماسك حوالي ساعة. بدوب الشوكولا على حمام مائي، يعني بحط المي على النار وبس خلط بحط فوقها صحن الشوكولا وبحرك الشوكولا لحتى تذوب على حرارة بخار المي. وبالنسبة لنوعية الشوكولا بتقدروا تستعملوا أي نوعية انتو بتحبوا طعمتها، ممكن المرة أو الحلوة، أما بالنسبة لإلي فاستعملت شوكولا بالحليب. بطالع عجينة البسكويت بعد ما بردت، بفك ورق الزبدة عنها، وعندي ملاحظة لازم ما تخلوها بالفريزر لحتى تجمد كتير وتصير قاسية، بعدين بتعذبكن كتير بالتقطيع. وبقطع لقطع متساوية، أول قطعة بشيلها بيكون شكلها مو مرتب، طبعا ما برميها رح تتاكل فورا، وبقطع الباقي لقطع متساوية والحجم حسب الرغبة.
وهيك طلع شكل القطعة عندي. بغمس نصها بالشوكولا اللي دوبته، وبحاول أتخلص من الشوكولا الزايدة، وبتصير بهالشكل، وبحطها بالصينية. وبغمس باقي القطع كلها بنفس الطريقة لحتى تخلص الكمية. بزين القطع فورا قبل ما تجمد الشوكولا بأي زينة متوفرة عندكن، ممكن بالفستق المطحون أو ببرش جوز الهند أو أي زينة تانية انتو بتفضلوها. أنا زينت بالفرمسل اللي على شوكولا، برش شوي على كل قطعة، وهيك لتخلص الكمية. وبحط الصينية شوي بالبراد لحتى تجمد الشوكولا. وهيا يا جماعة شوفوا الجمال، هيك بيطلع معنا أطيب وأسرع حلو بالبسكويت بدون فرن وبدون بيض. شكله بيشهي وريحته بتجنن وطري من جوا، والطعم ولا ألذ من هيك. عن جد هالوصفة من الوصفات يلي بتنجح دائما، وبتنفع لأي وقت، سواء عندكم ضيوف اجوا فجأة أو حابين تعملوا شي حلو بدون تعب ولا فرن. بتتحضر بدقايق، ومكوناتها بسيطة، والنتيجة بتطلع مثل أفخم حلو من المحلات. بتمنى تجربوها وتكتبولي تحت بالتعليقات شو رأيكم فيها، وإذا عندكم أفكار أو وصفات حابين نجربها سوا كمان خبروني. وبالنهاية لا تنسوا تحطوا لايك إذا عجبكم الفيديو، وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل الوصفات الجديدة أول بأول. وتحية مني أنا نور، مع السلامة.